ألم تسمع ما قلت؟ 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 بلى. بلى بلى بلى. سمعت. سمعت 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 سمعت. لا أظن ذلك. لا أظن ذلك. لا أظن ذلك. لا أظن ذلك. لأن كيوان لم يعد في هذا العالم. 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 قضي عليه. قضي عليه. قضي عليه. قضي عليه. قضي عليه. أجل. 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 متى؟ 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 اليوم بالذات. اليوم بالذات. اليوم بالذات. اليوم بالذات. اليوم بالذات. أنت أم همايون؟ أنت أم همايون؟ أنت أم همايون؟ أنت أم همايون؟ همايون. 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 ربما ترك أثرا في موقع التنفيذ. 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 لا أعتقد ذلك، فهو محترف. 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 وإن كان قد ترك أثرا فهو لن ينكشف في وقت قصير. وإن كان قد ترك أثرا فهو لن ينكشف في وقت قصير. وإن كان قد ترك أثرا فهو لن ينكشف في وقت قصير. وإن كان قد ترك أثرا فهو لن ينكشف في وقت قصير. ماذا إذن؟ ماذا إذن؟ ماذا إذن؟ ماذا إذن؟ أنا لست أدري شيئا ولا أستطيع أن أتكهن، ولهذا تراني قلقة. أنا لست أدري شيئا ولا أستطيع أن أتكهن، ولهذا تراني قلقة. أنا لست أدري شيئا ولا أستطيع أن أتكهن، ولهذا تراني قلقة. أنا لست أدري شيئا ولا أستطيع أن أتكهن، ولهذا تراني قلقة. ولكن ألم ينتبهوا لعلاقتك به؟ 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 ليس بعد، ولكن في النهاية. ليس بعد، ولكن في النهاية. ليس بعد،
ولكن في النهاية ليس بعد، ولكن في النهاية، ولكن في النهاية. الأمر منوط بما سيقوله همايون في التحقيق. الأمر منوط الأمر منوط بما سيقوله همايون في التحقيق. الأمر منوط الأمر منوط بما سيقوله همايون في التحقيق. الأمر منوط بما سيقوله همايون في التحقيق. أين أنت الآن؟ ومن أين تتصلين؟ أين أنت الآن؟ ومن أين تتصلين؟ ومن أين تتصلين؟ أين أنت الآن؟ أين أنت الآن؟ ومن أين تتصلين؟ ومن أين تتصلين؟ من الهاتف العمومي. من الهاتف العمومي. من الهاتف العمومي. من الهاتف العمومي. ومن الآن حتى تتضح مجريات المسألة يجب أن أتوارى عن الأنظار. ومن الآن حتى تتضح مجريات المسألة يجب أن أتوارى عن الأنظار. ومن الآن حتى تتضح مجريات المسألة يجب أن أتوارى عن الأنظار. ومن الآن حتى تتضح مجريات المسألة يجب أن أتوارى عن الأنظار. ما الذي سأفعله؟ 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 لا مكان ألجأ إليه. لا مكان ألجأ إليه. لا مكان ألجأ إليه. لا مكان ألجأ إليه. وفي الفندق مستحيل. وفي الفندق مستحيل. وفي الفندق مستحيل. وفي الفندق مستحيل. وأنا لا أعرف أحدا غيرك. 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 ماذا أفعل؟ قل لي. ماذا أفعل؟ قل لي. ماذا أفعل؟ قل لي. ماذا أفعل؟ قل لي. أحضر سترتي. أحضر سترتي. أحضر سترتي. أحضر سترتي. لا حل لدي من أجلك. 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 في هذا المجال لا أستطيع أن أفعل شيئا. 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 عذرا منك سأقفل السماعة. عذرا منك. عذرا منك سأقفل السماعة. عذرا منك. عذرا منك سأقفل السماعة. انتظر. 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 أعطني رقم هاتف آخر. أعطني رقم هاتف آخر. أعطني رقم هاتف آخر. أعطني رقم هاتف آخر.